السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعال لقاء في قناة التليجرام الخاصة بي، قناة عندما ترى الصوت، صوتي مع بث مباشر على اليوتيوب لنتواصل معكم وأسعد بصوتكم وأرائكم واستفساراتكم على مدار ساعة، ساعة ونصف، في وقت أنتم تحددونه في التعليقات. اكتب لي في التعليقات كيف تروح على القناة، مش فاهم شو الموضوع. لحظة، الآن على الشاشة موجودة، فقط على صندوق وصف رابط كليك عليه سيأخذك إلى القناة وتعمل جوين، انتهى الموضوع. هذه القناة صوتية وتتلقى بها الأخبار في عندما ترى الصوت. سأكون معكم فيها من خلال رقم الأكاديمية، ليس رقم الشخصي. سأكون متواجد في تلك الساعة التي تقررونها. أتوقع، أنا ما عندي أقترح، وافقون الرأي، الساعة 12 مساء أو ليلا بتوقيت مكة المكرمة السعودية. ما رأيكم؟ نسعد بكم، نتواصل معكم، نسمع آراءكم، نتناقش، نتحاور، ويكون معها بث مشترك في قناتي في اليوتيوب لنبلغ الناس، لنكسب أكبر كم ممكن من الأسئلة. والأسئلة بدل ما تكون كومنت تكون بصوتك، تسلم علي، أسلم عليك، أتعرف علي، أتعرف عليك، نصير إخوة أحبة، أسرة واحدة، نقترب أكثر من بعض. نفس الفكرة في كلوب هاوس، نفس الفكرة في سبيس في تويتر، نفس الفكرة في غرف الصوتية في الفيسبوك. تعالوا نسعد ونلتقي في هذه الأيام، لا خروج وحظر وكورونا. نسعد ونتسامر ونجيب فنجان قهوة ويعني نلتقي مع بعض. أتوقع أن اليوم مناسب يوم الجمعة. إن كان مناسب لكم هذا الشيء، صندوق الوصف. أيضا هناك مجموعة من الحسابات الخاصة بي بالفيسبوك والإنستغرام، متابعتك لي هذا شرف كبير أحظى به. كونوا معنا، نسمعكم، وممكن ممكن نعمل بعض التقييمات، ممكن هذه يعني نوع من الإغراءات. شرفونا بتواجدكم وأسعد بكم. سأنشر هذا الفيديو على كل منصاتي، وأدعوكم دائما أبدا إن كنتم من أهل الفيسبوك أن تنشروا المحتوى في كل المجموعات، وأن تشتركوا في صفحتي التي هي صفحتكم المتواضعة. وكذلك أمر إن كنت في اليوتيوب اعمل سبسكرايب وفعل جرس التنبيهات على الكل. إن كنت في الانستغرام شرفني أخي وأختي الكريمين. أسعد بكم دائما. شعارنا دائما عندما ترى الصوت، صوت تعبان، داعي الكون يسمع صوتك. السلام عليكم، في أمان الله.